وداو. سير. ما زلنا في امام موقع الجريمة في حي لابيطا. ما زلنا موقع الحادثة. ما زلنا في موقع الجريمة، ما زلنا موقع الجريمة. الضحية تبلغ من العمر 75 سنة، الجاني 25 سنة. قتل سيدة وضرب وحدة. قتلكم باش حنا جبنا هنايا. سخن انا تاعي حنا نجيو هنايا تاعي. شوف ثلاثة من شنو بغيت واحد عاونوني يرحم الوالدين. وانت غادي كتسبق الداخل. السيد خالد مزيان. ما زلنا في المباشر، ما زلنا في المباشر. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. حمزة خويا، حمزة خويا، المجرم قتل السيدة عندها 75 عام وضرب السيدة أخرى جارتهم. المكان حي لابيطا، المكان حي لابيطا. جريمة قتل بحي لابيطا، جريمة قتل بحي لابيطا. الجاني يبلغ من العمر 25 سنة، الضحية 75 سنة. جريمة بشعة. حضرت يا خويا الواقعة؟ السيد هذا تكرفس على هاد المراة مسكينه، هاد المراة درويشه حتى هي، المراة هي كانت مسكينه حتى هي هايزه، فهمتي؟ بقات عندنا ندخل عليها عاوتاني، بغا يغتصبها، فهمتي؟ ديما يتكرفس على الجيران، يضرب الدريات، ديما تيتعدى عليهم، ولا بزاف هادشي، ماشي راه بزاف، وما كاينش حاجة في هادشي. السيد هذا راه خاصو يتعدم بحال هذا، خاصو يعدمو. خارج قول شي 3 شهور 4 شهور دابا. ديما غادي الحبس جاي، ديما جاي، ديما جاي، بزاف اصاحبي. ودابا العيالات واللي خافوا، دابا العيالات ديال الدرب واللي خافوا، اللي خافوا، حيت علاش هو غدار ما تيبينش لك، غادي يجي تيضرب. بحال هي المراة دابا اللي حدانا راه هي اللي جات راجلها كاع كلها فردقه بجنوين، من ظهرها من وجهها من كلشي. بزاف هادشي تكرفيس بزاف اخويا، خاص يكون ليه حل بحال هذا، خاص يتعدم بحال هذا، خاص يبقى يحل بحال هذا، خاص يعدمو. يتكرفس على الجيران كاملين، الجيران ولاو كلهم خايفين دابا. ولا الدريه اللي بغى يخرج دابا بنتها صعيب الحال عليها، خاص يخرج معاه باه. المراة لو بغات تخرج خاص يخرج مع راجلها، هادشي راه صعيب بزاف. يعني ملي خاص يولي يدير الاحتياط ديالو. هاد الناس اللي تكرفسوا علينا بزاف، هاد السيد هذا ما تيحشمش بزاف. تكرفس كاع البلاد ديال كلهم تكرفس عليهم، كلهم ضربوهم بالسلاح الابيض، كلهم اصاحبي. المراة دابا ولات غادا، ولات تخاف مسكينه تاهي، ولات تخاف على راسها، تغتصب العيالات، يتلقى العيالات. شحال من وحده تلقى لها، كاينين الناس عيالات هنا، شحال من وحده تلقى لها البنت، شحال من وحده هنا تلقى لها البنت. السيد صعيب هادشي. الآن خروج الضحية، خروج الضحية، خروج الضحية، إنا لله وإنا إليه راجعون. خروج السيدة 75 سنة، 75 سنة. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. حيد اخويا من الطريق. والله حيدي دابا، خلي السيد. حيدوا من الطريق، حيدوا. الله يرحم الوالدين. وشما والخوت. الله يرحم لكم الوالدين. سير سير. باتي بيا باتي بيا تصوير. ما زلنا موقع الجريمة، حي لابيطة. السلام. دم عباد الله خاصهم يتعدل، ما يسواش لا راك داير ديما، داير لها هاد الحالة هادي، ديما متعدي عليها. واحد ولد الحرام ما كيصوم ما يصلح. حضرتوا لي نتوما، شفتوا من حضرتوا لي؟ لا سيدي، ما حضرناش ليه، حضرناش ليه، ولكن واحد ولد الحرام ما نفعلو، ديما داير العيالات رجاله بحال ما هو، ديما كيتعدى على عيالات، حيت ماشي راجل هو، راجل يلقى الرجالة بحالو. اللي كيجر العيالات بزز يدخلهم، يشد العيالات بزز منهم يجرهم تما قدام باب، يا اللي لقاها دريه يا مراة، يا اللي لقاها يجرها. يدخلها صحة. عيسكر بصحة منه. وما درتوا شكاية بيه حتى حاجه؟ ايوا راه المراة مسكينه خايفة منه، راه داروا شكايات، راه خايفة منه. ها هي في الاخر راه قتلها ولد الحرام من فعيله. حيد من الطريق. السيدة ضرب واحد الدريه، واحد السيدة اخرى بموجه الشرطيه، ودابا قال لك راه قتل السيده. وكاين اخويا الاجرام عندنا في لابيطه، كاين واحد السيد ثاني اخويا راه يوميا من العشية للعشيه كيجي وكيوقف الباب اللي بقى محلول كيدخل. راه كاين واحد السيد في لابيطه موجود، كاين السيد حي. معي احد الساكنه. السلام عليكم. وقع علاش وقع اخويا عندكم؟ وهذا الانسان هذا راه معدي déjà، بعدا كيتعدى على الناس، كيضرب عيالات، يضرب رجاله، ها كيعرق اشراب وكيضرب الناس، و déjà مديكلارين بيه، كيعتقلوه وكيطلقوه، وبقى تدار هاد الكارثة عاود. درتوا به شكايه؟ déjà الناس، انا ما مدايرش بيه، ولكن الناس شاكين به. الناس دايرين به شكايه. هادشي اللي كاين اخويا. معايا واحد اخرى. الدراري والدراري تاخذوا شويه، خليو الناس فين يدوروا. معنا السي خالد محمد الفايز. اش وقع السي خالد؟ اش وقع هنايا؟ لا، يلا جينا، باقي ما يلا يلا جيتي. كنجيبوا ناخذوا المعلومات. ان شاء الله، شكرا. إعادة تمثيل الجريمة. شنو يديروا لهم إعادة الجريمة؟ ما عرفتش. ما عطونيش هذيك الزيتو باش غنديها. قلتها لهم راهم هما مشات لبعضياتهم. لا لا، ماشي نبقى انا بارك من نهار كامل هو واحد. هما ما تفاهموش هنا. عنده شي. لا ما تشحال شحال؟ لا ما كاين. شحال عندك؟ الجاني عنده شي 40 سنة. 40 سنه. والضحيه عنده 71 سنه. بدنا نتابع اطوار هذه القضية التي اهتزت لها ساكنة لابيطا والاحياء المجاورة، بل كافة ساكنة مدينة المحمدية. جريمة قتل وقعت هذا الصباح، اهتزت لها الساكنة وعلمت بوقائعها في ظهيرة جمعه 7 اكتوبر، كما تشاهدون في الصوره. راه عاود كيفاش دابا هاد السيد راه داير فيها مشاكل، ضارب وحده وعاود ضرب وحده اخرى، وجينا سمعنا اخبار ديال هاد المرأة وفايت مشدود على قبلها. دايرين حنا شهود، كنا درنا طلبات وصيفطناها للحبس، بقى فيها مع عام ولا عام ونص، وصيفط خرج ودار لنا جريمة ثاني، هو دخل على هاد المراة وضرب هاد جوج الناس اللي ضربهم بالجنوي. هذا راه ماشي معقول، راه حنا رادين بالنا بزاف مع هاد. اذا شنو اللي كطالبوا به دابا؟ كنطلبوا حقنا باسم المخزن، باسم سيدنا، باسم كل شيء مواطن، كل الجيران حنا واقفين مع هذه المراة. حنا كنطلبوا الحق ديالنا لا غير على هذا السيد. الا دوز الحبس وخرج راه غادي يدير مجاريم اخرى. هذا هو اللي كنطلبوا. شكرا اخويا. كما شاهدتم شهادة أحد الساكنة هنا بحي لابطة. إذن ابقوا معنا لحظات، نضعكم في الصورة اللي تشاهدوا. الشرطة. تبارك الله عليك، شيران عمر كلشي. خليل. السي كمال لازير، كي داير اخويا؟ انا لله وانا راجعون. الله عندنا مؤسف، مؤسف، شاب يعتدي على سيده في عمرها 75 سنه. ضربه بجنويه. إنا لله وإنا إليه راجعون. دائما نحن ضحايا أصحاب المخدرات وأرباب المخدرات، أصحاب القرقوبي اللي تقرقب يتعدى على المواطنين. يجب معاقبة أي مجرم خارج عن العدالة. يجب معاقبة أي مجرم خارج عن العدالة. بلاتي بلاتي بلاتي. خويا السيد مجرم تلقى الوالدة ديالي مع السلاح الجوطي برك كيضرب فيها بجنوسه. فكوا عند الدراري اللي فكوا، وجاو الدراري دابا قالوا لا كون ما فكيناش حنا، قال لو جات الجنويه كان يعاود يضربك عاوتاني. هاد السيد مجرم ديما كيديو على بحال ما هكا، وكيديو حتى لتما كان وكيجي كيطلقوه. علاش الله اعلم، ديما كيتعدى على الناس، ديما كيديرهم بحال هكا. ولكن شنو السبب اللي خلاه يتعدى؟ ما عرفتش شنو السبب، ما دايرة لي حتى شي حاجة. ما عندناش دراري اللي كيتضاربوا معاه، ما عنديش خوتي شماكريه، ما عندي انا غير انا وجوج خواتاتي. كي دايرة الحالة الصحية ديال الوالدة ديالك؟ شوية راه مشات دابا مع البوليس، باقا ما شفتهاش انا، الا غنلحق عليها. شنو هما الضربات اللي فيها؟ الضربة في وجهها، ضربه بجنويه، وضربها لراسها وضربها لظهرها بجنويه. هذه بنت السيدة الثانية التي وقعت لها. واش ديما تيعتدي عليها؟ ديما يتلقى لها؟ ديك المرة تعدى عليها وجينا حنا في الليل، كنت وجينا في الليل وهبطت انا وراجلي وهرب. وجاو الجيران طلبونا، قال لك صافي الله يسامح راه عا شارب، صافي الله يسامح. مشينا قلت لي بعد من بعدك الناس راه ما عندهم لا دراري لا والو، وديما هو كيكون حاج. شكون اخويا؟ شكون اخويا التاسفه ديالك؟ راجل راجل، وديما ماشي حنا كنا كنتعاملوا مع خوه، عنده واحد خوه يوسف كنتعاملوا معاه اللي بغا كيعطيوها ليه الدار من هنا، واش قاد على داك الشيء حيت هو ما عندوش شي علاقة زوينة بخوه. والسيد ما عرفتش مالو، دعينا الله اخويا، بينا وبينو شي حاجة. درتو به شكاية لا والو من قبل؟ قالوا لنا الجيران الله يسامح، هو ولد الدرب ما ديروش شي حاجة ولا حنا غندويو معاه. شحال من واحد في الروبانه في الدراري ما بغيناش نديكلاريو به، قلنا الله يسامح. دابا هي غادا تصبح مع 10 الصباح، غادا تقدى تجيب خضرة، تلقى ليها جيت جوطيه قدام العطار. من بعد ما ضرب الوالدة ديالك جا سيده اخرى كيفاش؟ لا ما شفناش، حنا كنا في commissariat، جاو دابا كيقولوا لنا راه هو ديما تيتعدى عليه، وديما ديما راه خارج من عندي الحبس، ديما كيتعدى عليه. مشى على قبله مسكين asthmatique، وتصور بنادم في عمره ما عرفت 50 عام تيبغي ينعس مع وحده عنده 80 عام تيبغي يغتصب. واش هذا راجل؟ هذا راه مفرقع، خاص لمو الاعدام الاعدام الاعدام. الله يرزقهم. الغراء دبرتي عليها امك الغراء. اش كتقول يا امي في هذه الحادثة اللي وقعت؟ هذا وليدي خاصو ما يخرج يتقتل، معدي على الوليدات، معدي على الوليدات، معدي على كل شيء. الوليدات مشينا غادي نديرو الجماع.